صباح الخير، عيدكم مبروك. Alors, la règle numéro 2 من les 7 règles d'or اللي قريناهم مع بعضنا تقول qu'on doit visualiser le texte pour éviter السورشارج نتاع التكست. Alors, une astuce حبيت نوريكم واحدة من الأفكار اللي تداولوها برشا انتوما في البريزونطاسيون نتاعكم كيفاش نجمو نجسدوها فيزوالمون. Alors, انتوما الكلكم أكيد باش تحكيو وين أجريتو الدراسة نتاعكم. دونك مثلا عندكم الفكرة هذه أجريت الدراسة في 3 مدارس: ولاية الكيف، مدرسة الثانية في معتمدية العروسة في سليانة، ومدرسة الثالثة في معتمدية فوسينة في القصري. هذا ان اكزامبل. الوغ كان تلاحظوا لهنا في الاكزامبل اللي نحن نخدموا به فما كان تكست اوكي استعملنا شوية هكا المابينز اللي هما comme quoi c'est une école لكن يقعد الفكرة لهنا ما فيهش روح. ثاني حاجة كان تلاحظوا les animations اللي استعملناهم هنايا c'est un peu long. Alors la règle numéro 7 كانت تذكروا زادا تقول إني on doit utiliser des animations أما d'une manière modérée ou de façon هكا تعطي un aspect dynamique à votre présentation. Alors je vais vous montrer ma perception pour cette idée. أنا كيفاش عملت أو كيفاش جسدت هالفكرة هذيا tout en respectant les règles اللي ريناهم مع بعضنا الكل. دونك أجريت هذه الدراسة في 3 مدارس: مدرسة في ولاية الكيف، مدرسة في معتمدية العروسة من ولاية سليانة، والمدرسة الثالثة في معتمدية فوسينة بالقصري. أكيد تلاحظوا الفرق بين les deux donc les deux idées. Alors أنا شنو نوريكم في الفيديو هذايا كيفاش نجمو نعملو الفكرة هذه كيفاش نجسدوها، وانتم من بعد تنجموا تحبوا تاخذوا الفكرة هذه هي بيدها، تنجموا توظفوها في حاجات أخرين، تنجموا تستوحوا منها الأفكار أخرى في البريزونطاسيون تاعكم. دونك ça revient à vous. باش نوريكم exactement كيفاش أنا عملت هالبريزونطاسيون أو الفكرة هذه كيفاش جسدتها. بالطبيعة أول حاجة باش نبدا بها هي إنه أنا لازمني نخرج لي ريسورس اللي بلوتو لازمني تيليشارجي لي ريسورس اللي استعملتهم اللي هما دونك خريطة تونس، البينز هذوما نتاع الخريطة، تصويرة الإيكون نتاع الدراسة والإيكون نتاع المدرسة. باهي هذوما كيفاش باش نجيبوهم؟ خريطة تونس باش نقترح عليكم سيت ساهل برشا، تمشيو lvmaps.com وتحطوا بعده سلاش وتكتبوا تونيزيا باش يخرج لكم دونك plusieurs résultats. انا ننصحكم باش تختاروا الريزولتا اللي فيهم الوان كو سوا هذا والا هذايا باش من بعدكش تنجموا في الباوربوينت تلونوا بالطريقه اللي تحبوا عليها. انا باش نختار هذايا اوكي. لكن قبل كل شيء قبل لا نبداو التيليشارجمون وكل ماذا بيا الناس الكل تكونوا ديما باش تكونوا منظمين وتكونوا عملتوا ان دوسيي خاص بالبريزونطاسيون بالخدمه نتاعكم. عملت انا ان دوسيي على البيرو سميته مشروع التخرج، هذا باش نحط فيه كل شيء، باش نحط فيه انتر اوتر دونك فيشي انريجستري سو البريزونطاسيون تاعي لهنا باش باش نسجلها في الدوسيي هذاك اللي هو على البيرو دونك اسمه مشروع التخرج. انا سميتها تونيزيا جوفرنوريتس، انتما تسميوها بالطبيعه اسم البروجي نتاعكم على خاطر هنا تاو في الاكزامبل هذاك علاش اخترت الاسم. نرجعوا للانجسترمون. علاش قلت لكم الفكره هذه باش توا اي حاجه باش نسجلوها نحطوها في الدوسيي هذاك باش تكون خدمتنا منظمه. الوغ في السيت هذايا تمشيو تهبطوا هوني داونلود، تكليكي عليها دونك لهنا تكليكي في داونلود، بعد في اجري ان الداونلود تكليك عليها بوطون دروا انريجستري لو لين سو. علاش عملت هكا؟ خاطر هو اذا كان كليكيت عليه ديريكتومون باش يهبط في الدوسيي تيليشارجمون، الوغ انا ماذا بيا ديريكتومون نحطو في مشروع التخرج الدوسيي اللي انا قاعده نخدم عليه. دونك باش نعمل انريجستري نمشي للدوسيي اللي قاعدين نخدموا عليه نلقاو هبط لي ان دوسيي وين راه. اول حاجه نعملها هي اني نعملو اكستراير اوكي. دونك باش هكاك يولي عندي الدوسيي فيه لي فيشي الكل، وهذايا تاع الوينرار نجم نسبريميه. نرجعو سي بون تيليشارجينا خريطة تونس. توا الوحدة الثانية الحاجات الأخرين مازال المابينز، مازال الدراسة الإيكون نتاع الدراسة ونتاع السكول.
السيت اللي عطيته لكم هذه flaticon.com يعاونكم على الاخر، كنز نجموا تلقاو فيه توت لي زيكون بوسيبل اللي يخطروا على بالكم. دونك تو سامبلومون باش نبدا انا بالمابينز. دونك باش نكتب مابين بي المابين هما بريسك الكلهم كيف انا جو فو كونساي تختاروا اللي يجي، لكن خلينا نوريكم حاجه. انا جوست بركه في مانيش باش نستعمل نفس اللي استعملته انا باش نفسر لكم الفرق. الوغ هون ديما كتكليكي على التصويره اللي انت حاجتك بها كيف ما عملت انا توا، معناها انا اخترت التصويره هذه وكليكيت عليها توا. ديما في البلات ايكون باش يعطيك شوا، يا اما تيليشارجيها سو فورما بي ان جي والا تيليشارجيها سو فورما اس في جي. الوغ بي ان جي تصويره عاديه، لكن كي تهبطها من بعد في الباوربوينت ما تنجمش تتحكم في لي كولور نتاعها برشا. هذيك علاش انا ننصحكم تختاروا حاجه ملونه اصلا، سورتو اذا كان تخدموا على 2007. الاس في جي يهبطها لك كاينها ايكون عاديه، كاينها يونيفورم، تنجم وقتها من 2016 وانت طالع كي تحطها في الباوربوينت تتحكم انت في اللون نتاعها. لكن فيو اللي مش الناس الكل عندهم 2016، وفيو اللي حتى 2016 ساعات كي يبدا ما يبداش اكتيفي مليح ما يخدم لكمش هالاس في جي. هاني باش نسجلها لكم بي ان جي ونوريكم كيفاش باش تعملوها. دونك باش نكليكي على بي ان جي فري داونلود، وني ديريكتومون كيف ما قلت لكم اي حاجه باش تعمل لها تيليشارجمون باش تسجل في الدوسيي تيليشارجمون. انا باش نكمل كل شيء ومن بعد باش نهزهم مره واحده للدوسيي نتاعنا تاع الخدمه. دونك عملنا توا المابي، نزلت عنا تاع الدراسه. دونك باش نعمل ريسيرش، خاطر الدراسه بالانجلي ريسيرش اللي انا استعملتها في الاكزامبل نتاعنا. دونك هي نكليكي عليها كيما عملت قبيله ونكليكي على بي ان جي فري داونلود. سي بون. نمشي توا الاخرانيه بالكل تصويره مدرسه. دونك بالطبيعه مدرسه سهله برشا، سكول اللي انا خدمت بها في الاكزامبل نتاعي هي هذه. انتم بيان سور تنجموا تختاروا اي حاجه اخرى، كليكي عليها كليكي بي ان جي فري داونلود. دونك بالطريقه هذه الكلهم جاونا في الدوسيي تيليشارجمون. انا تو باش نمشي نجيبهم الدوسيي تيليشارجمون وباش نحطهم، وهما بالطبيعه باش يجيوني هما الاخرانيين. دونك ماذا بيكم ديما تعملوا افيشاج بلوتو بوتون دغوا تريي بار موديفي لو باش هكاك يخرجوا لكم الحاجات الجديده ديما هي من الاول. دونك هذوما الثلاثه باش نهزهم ونحطهم في الدوسيي نتاع الخدمه نتاعي اللي هو مشروع التخرج. نرجعوا تويكا للباوربوينت نتاعنا وباش نبداو بشويه بشويه. الوغ جو في اجوتي اون نوفيل ديابوزيتيف اللي هي كنترول ام، الا اني نوفيل ديابوزيتيف من هنا باش نفسخ الخدمه الكل. انا ديما نخدم كي نخدم نحيهم. حاجه اخرى، انا شخصيا معناها ما نخدمش بلي تمبليت على خاطر نحب ديما الفكره اللي ما نخدمش برشا بلوتو بالتمبليت. نخدم ساعات بالتمبليت اما ما نخدمش برشا بالتمبليت على خاطر نحب الافكار اللي عندي انا نجسدهم بالطريقه نتاعي ونكون حره. هذاك علاش ديما نخلي انا ريال بلون بلون ونحط عليه الفكره اللي حاجتي بها. لكن انتم بيان سور من بعد باللي تمبليت تنجموا تحطوا نفس الافكار، مراعيو الالوان اللي باش تستعملوهم، خاصه الشوا دي كولور في اللي تمبليت ثبتوا مليح كيفاش باش تختاروهم. واضح. ثاني حاجه انا في الخدمه نتاعي ديما نستعمل لي كادرياج هذوما باش هكا خدمتي تبدا منظمه ومتناسقه، معناها نجم نحط لي زوبجي على حسب وين نحب انا. هذوما لي كادرياج موجودين في المنيو افيشاج كو سوا في 2007 ولا في 2016. افيشاج كادرياج كي تبدا كادرياج ماهيش كوشي هكا تبدا بيضاء عاديه، وكي تبدا فيها هذه سيليكسيوني دونك يرجعوها لي كارو وانا نجم نتحكم في لي زوبجي. دونك كيما قلت لكم انا هوني باش نخلي لي كادرياج هذوما وأوتوماتيكمون طريقه حتى كيفاش نجموا تحطوا لي زيليمون من غير ما تستحقوا لي كادرياج. باش نجيب التصاور نتاعي باش نبدا بتصويره الخريطه، خاطر انا الخريطه نحب نحطها في الوسط بالضبط. دونك باش نمشي للدوسي نتاعي اللي هو مشروع التخرج. الخريطه موجوده في الدوسي هذا. الوغ عندكم برشا بوكو تيب ديماج يهبط لكم. دونك انا جو كونساي تختاروا البي ان جي خاطر هذا كيف هذا الاس في جي
فالابل كان في 2016 واحنا طالعين كما قلت لكم كان كي يبدا 2016 بيان اكتيفي. دونك احنا باش نختاروا اللي هي بي ان جي. بي ان جي باش تبدا اون ايماج ترانسبارونت. الوغ كان تلاحظوا هوني عندي الفي مابس هذيا، الكلمه هذيا مقلقتني. دونك طريقه سهله برشا باش نغطيوها. نعملوا انسيرسيون فورم، نجيب اي فورم ونحطها عليها، وبالطبيعه هوني بما انه الرير بلون تاعي ابيض باش نحط نفس الكولور ونحي لها الكونتور وهكاكا تقعد الكتيبه تخبات. كي جينا بلاس بي جي راني وريتكم كيفاش نجم نقصوها، ما مش مشكل. كيف ما قلت انا نحب نعمل اون سوليوشن فالابل بور تو الموند. الوغ هوني الالوان نتاع الخريطه كان عجبوكم خليوهم، سينو خاطر لو فيت انه هكا برشا الوان. لاحظوا انا شنو الاوبجيكتيف نتاعي باش نحط تصويره السكول وباش يولي عندي برشا الوان. تصويره السكول مش باش تركب على الالوان هذيا الكل. كان نتوما لقيتوا خريطه اخرى معناها الوانها بسيطه، ولا كيف ما قبيله في السيت لنا هنا ديجا فما كلي بالجري. كان تحبوا تخليوا اللي بالجري خليوه. المفيد نتوما بعد راعيوا الالوان والتناسق. الوغ قلت لكم نجموا نبدلوا اللون نتاعها. باهي نمشيو نكليكيو على التصويره في 2016 ولا في 2007 كيف دونك ما فورما دو ليماج ولا ميزون فورم اللي هي تخرج لنا هون فوا ليماج سيليكسيوني فما كولور. دونك باش نحاولوا احنا نبدلوا الكولور. دونك انا باش نحاول نبدل الكولور دو فاصون تكون متناسقه مع الالوان اللي انا باش نستعملها. هوني نعاود انا استعملت لا فيرسيون اس في جي هذيك علاش نجم نتحكم مليح في الالوان نتاع الخريطه نتاعي. باغ كونطخ وقت اللي نستعمل بي ان جي اوكي باش يبداو شويه الالوان ما نجمش نتحكم فيهم برشا، اما خير برشا من اني كيف ما كان خليتها كيما قبل. باهي هذه خريطه تونس سي بون لوناها. تو باش نعملوا دونك جو في انسيري تصويرة الدراسة اللي موجودة في مشروع التخرج. باهي جوست une astuce كي تحبوا تصغروا ولا تكبروا تصويرة وتقعدوا تحافظوا على البروبورسيوناليتي نتاعها معايا تقعدش هكا تتجبد وكل. دونك تقعدوا راسين على الفلاش شيفت اللي هي نتاع الماجيسكول هذيك في الكلافيي وتحركوا التصويره نتاعكم تكبروها وتصغروها من لي بوين وتخرج دو مانيير بروبورسيونيل. دونك احنا باش نصغروها شويه باش نجيبوها هنايا. نجمو نزيدو نصغرو شويه نحطوها في الكوان هذايا. انسويت توا باش نحطو تصويره لي زيكول. احنا تيليشارجيو نسريوها مره واحده نفس لاستيوس بالشيفت نتاع الماجيسكول صغرت. نعمل لها كوبيي كولي والا تو سامبلومون كونترول دي اللي هي دوبليكي. فوالا توا باش نجيبو البين كيف باش نصغرو. الوغ باش نحط وحده في ولايه الكيف ودو بريفيرونس البين لهنا تعملوها باش تعطيوها ان ايفي هكا 3 دي. زيدوها عملت ايفي دو ليماج تلقاوها في البوطون دروا زاده في الفورما دو ليماج في 2007 عطيتها شويه اومبر. داكوغ دونك تنجمو تخليو اللون هذايا اللي هو لون البين الستاندار الكل احمر اوكي. والا كيما قلت لكم تنجمو تبدلوا الالوان. كيفاش تبدلوا الالوان؟ البين كيف ما عملنا للخريطه تكليكي عليه وتمشي فورما دو ليماج والا ميزون فورم من الفوق ولا بالبوطون 3 وتبدل اللون اللي اقترحوا عليك. البي ان جي ما تنجموا تختاروا كان الالوان اللي هو اقترحهم عليكم ولا تنجموا شويه تبدلوا هكا ما فماش شوا كبير مش مشكله. دونك باش نختاروا قلنا احنا ولايه الكيف كنترول دي ولا كوبي كولي ولايه سلينا باش ما نفهمش نخليها هكا كنترول دي مره اخرى باش نحط في ولايه الغازلين.
ونبدل اللون. حاولوا نختاروا الوان اللي تتماشى مع التيمة متاعنا. كاو دونك توا قعدنا باش نكتبوا التكست اللي هو باش نحط لو شيفر 3 لهنا وباش نحط الولايات. بي alors insertion zone de texte باش نكتب فيها 3. ولهنا 3 حاولوا تكبروها قد ما تنجموا كيما قلت لكم، ما تخافوش معناها كبروا. هاي كيفاش كبرتها بالال بلس هذه نحطها جرا. انا باش نكتب الكتيبه كلها بالاريال خاطر في العربي دونك باش نلوج على الاريال. ونحاول نختار لون اللي كيف يكون اسورتي على الكتيبه هذه الكل. اوكي على الالوان هذوما الكل نجموا في 2016 باردون فما هذيا البيبات اللي تنجم تعاونكم باش تختاروا لون معناها اسورتي مع حاجه موجوده عندكم في نفس التصاور. نجموا نختاروا، انا مثلا باش نختار المارون اللي معمول به البيت. فوالا باش نزيد نزين هاد الثلاثه هذيا باش تجي اسورتي مع لي زيماج. ممكن تلاحظوا اللي هما ديما البوردور نتاعها اكسنتوي. دونك في الميزون فورم نتاع التكست باش نعمل له اون بوردور بالنوار. اوكي فوالا دونك هذايا بالنسبه لل 3. ensuite هذوما ce sont des كيف des j'en copier coller donc ce sont des formes وكتبت عليهم اسامي الولايات وكتبت الكتيبه بالابيض. واضح؟ عملت insertion forme نكتب في وسطها يعني ولاية الكيف ولا معرفش نكتب التكست اللي انا حاجتي بيه. اما باش نربحوا الوقت هكا جبتهم كيما هما خاطر هذه حاجه سهله ماهيش صعيبه. باهي حاجه اخرى باش نوريكم بركه كيفاش انا نظمتهم هذوما. باش نوريكم كيفاش نجموا ننظموهم سوا ديزون انت ما عرفتش كيفاش تجيبهم هذيك قد تو سامبلومون سيليكسيونيوهم باش نحطو مثلا انت كتبت وحده هكا وحده هكا وحده هكا. دونك سيليكسيونيو لي زون دو تكست نتاعكم هذوما ولا لي فورم اللي نتوما كتبتو فيهم النص وتعملوا فما في المنيو اكاي فما اورغانيزي تختاروا اليني وثبتوا مليح اللي فما اليني سور لا ديابوزيتيف هي اللي كوشي وتختاروا اليني ا غوش باش يتحطوا كلهم على اليسار. باش نعاود مره اخرى في المنيو اكاي اورغانيزي في اليني دونك نختار distribuer verticalement de façon هكا يوزعهم لي بطريقه مستويه على كبر الديابوزيتيف. لكن هما ياسر لاصقين على اليسار باش نحرك بشويه بالفلاش مادام هما كلهم من بعضهم سيليكسيوني اي فوالا. باهي نجمو نحركو شويه اللي باش نبدل نتاع سليانه والكيف على خاطر الكيف هي اللي بالاحمر والسليانه هي اللي بالاصفر. فوالا دونك هذيا سي بون كملنا توا الفكره حطينا لي زيليمون نتاعها. قاعده توا لانيماسيون. الوغ شنو عليكم لانيماسيون خاطر لانيماسيون عندها دور كبير في الروح نتاع البريزونطاسيون. باش نستعمل نفس الانيماسيون اللي استعملتها هوني. دونك تظهر كلمه تظهر دراسه 3 هكي عملت لها ان افي ومن بعد يجوا 3 مدارس ونقعد كل ما نخرج كل ما نذكر اسم ولايه هذا سي اترافير لو كليك. كي نقول اسم الولايه تخرج بلاصتها اكزاكتومون. هذا كيفاش عملته. دونك باش نبدا بالوحده. الوغ ماذا بيا خريطه تونس تخرج اول ما نعمل نتعدى نوصل لواحد معناها الديابو هذي. دونك في انيماسيون 2016 كليكي انيماسيون تخرج ديريكتومون. في 2007 كليكي انيماسيون تعمل اجوتي ان ايفي بيرسوناليزي ولا اون انيماسيون بيرسوناليزي. alors شنوني جو في فير
فوندو بالنسبة لل ان effet فوندو كما قلت لكم سي ان effet سامبل. هذا بالنسبة للخريطة. الوغ انسويت الخريطة ماذا بيا تخرج ديريكتومون مع بدون ما ندخل للديابوزيتيف. الوغ باش نمشي لفولي انيماسيون هذوما باش نحيهم على خاطر كي عملت كوبي كولي داك التكست جاو بنفس لي زيفي نتاع الانيماسيون شرنا فيهم. دونك نتوما مش باش يجيوكم هذوكم. اول حاجه عملناها هي الخريطه. دونك باش نعمل لها ان ايفي ديماري افيك لو بريسيدون باش دو فاصون دوب ما ندخل للبريزونطاسيون للديابو هذه تخرج لي الخريطه وكيف باش تخرج معاها الدراسه. الوغ فما ان ايفي تحفون برشا اسمه ايفي زوم موجود عندكم كيف نتوما كوسو في 2007 ولا في 2016. وفي ليفي زوم كيف هذايا بالنسبه للإيماج. وانا في الفولي انيماسيون باش نختار ديماري افيك لو بريسيدون. فوالا كاسكو سا دون. دونك باش يخرجوا لي الخريطه والدراسه من الاول. انسيت باش نقولوا اجريات الدراسه ثلاثه مدارس هذه باش نعمل لها اباريتر. اوكي اباريتر ولهنا باش نعمل لها ابري لا بريسيدونت كو سو من هوني من الفوق ولا في البوطون 3 نتاعها ولا هنيا في الفولي انيماسيون. دونك ابري لا بريسيدونت بشويه وقت اللي هي اقل حاجه 0.25 ثانيه. دونك هذه ثلاثه. الوغ ثلاثه باش نخرجها وباش نزيد نبينها اكثر. دونك باش نعمل اجوتي اون انيماسيون مره اخرى والمره هذه باش نختار امبولسيون. اوكي دونك باش تظهر اللي هي عملت ان ايفي. دونك هذاك كيف ابري لا بريسيدونت باش نعملو. علاش قاعده نعمل في ابري لا بريسيدونت هذا الكل مانيش باش ندخل فيه نقاش بيقعد يستناني حتى نكليكي على السوري باش يتحركوا. دونك تو سامبلومون هاكي باش نخرج الريزولتا. دونك خرجت الخريطه خرجت الدراسه وثلاثه ظهرت وبعدك عملت هكا الايفي نتاع هكا امبولسيون. دونك انسويت باش نخرج المدارس هذوما مع بعضهم نكليكي عليهم واحسن حاجه باش يجيكم هكا الايفي نتاع نديكم عليها الايفي هذا اللي هما تظهر كل كعبه وحدها. الوغ المدارس كيفاش نعملوا لهم سيليكسيونيهم الثلاثه مع بعضهم في نفس الوقت نعمل لهم اباريتر ونختار هما سيليكسيوني الكل. دونك نختار ولا نجم نصعب بالي بالوحده ابري لا بريسيدونت كيما قلت لكم 25 جزء من الثانيه. دونك ابري لا بريسيدونت 25 جزء من الثانيه. ابري لا بريسيدونت 25 جزء من الثانيه. دونك توا باش تقعد لنا البينز والولايات واسامي الولايات. دونك نشيل البينز كل كعبه باش نعمل لها. الوغ البينز احسن حاجه اقتراحي انا معناها اوكي الزوم هذه نخليوها او كليك ونجي لنا هنا للولايه نتاعها نعمل لها اونطري بروسك. الانطري بروسك بار ديفو هي ديما باش تجيكم اللوطه. الوغ نختار بدلوا لها الاوبسيون دو ليفي في 2016 تلقاو قدامكم هوني في 2007 لازمكم بوطون 3 في الايفي دو الانيماسيون. دونك انا مثلا باش نمبسك عندي وحده هكا قريبه للفوق والاخرى قريبه للوطه وهذيك في الوسط. واش باش نعمل الفوقانيه ولات كيفاش نحطها تخرج من الفوق. الوغ هذه باش نعملها افيك لا بريسيدونت باش في نفس الوقت يخرج البين ولات الكيف بنفس الطريقه. تو مثلا باش نحكيو على سليانه. دونك إذا قلنا البين نعمل له دونك زوم والاسم باش نعمل له انطري بروسك والمره هذيا باش نعمل له ابارتير دو لا غوش ونثبت مليح. الوغ الايماج 13 هذيك سي او كليك والتكست افيك لا بريسيدونت باش دوب ما نكليك يخرجوا لي زوز مع بعضهم. دونك افيك لا بريسيدونت وبنفس الطريقه. دونك باش نمشي للبين الاخراني نعمل له زوم وهذه نعمل لها اونطري بروس بما انها قريبه للوطه نخليوها للوطه ونعمل افيك البريسيدونت اي فوالا لو ريزولتا فينال. دونك اجريت الدراسه في 3 مدارس. المدرسه الاولى في ولايه الكيف، المدرسه الثانيه في معتمديه العروسه،
من ولاية سليانة والمدرسة الثالثة في المعتمدية الفسينة القاسمين. إن شاء الله تكون عجبتكم الفكرة وحظ موفق للجميع.